اليوم التحدي جديد وفيديو جديد وفيديو كتير رهيب وغريب مثل ما لكم شايفين. يزن شو عامل في وجهك يزن؟ اليوم الفيديو راح يكون سجل غني ضد سجل الفقير. اكيد في مفاجآت مجهزة مثل ما عودناكم بكل فيديو، انتم مثل ما حبيتوا. شكرا لتعليقاتكم الحلوة، شكرا لتفاعلكم، وان شاء الله الفيديوهات اللي عم نقدمها تنال اعجابكم. اذا جاهزين ومتحمسين اكتبوا لنا في التعليقات افكاركم وارائكم. يا ترى هالفيديو لقديش بوصل يزن؟ انا برايي نوصل هذا الفيديو ل 100 like. وصلونا لراس السنة 50,000 مشترك. متحمسين معنا؟ خلونا نبشر الفيديو. يزن انت اليوم معاقب، انت اليوم راح يكون الاكل لك كثير مو طبيعي. وزكريا وانت كمان محكوم عليك، ولكن انت اخذ شخصية الرجل الغني بالسجن. يزن اخذ شخصية رجل فقير بالسجن. اول مرحلة خلونا ندخل في مرحلة الفطور، شو رايكم جاهزين؟ جاهزين. زكريا اليوم محكوم عليك انك تاكل كفتة على الفطور، طبعا بما انه زنجيل، ويزن رح تاكل فطيرتين. تفضلوا باشروا الاكل لانه محكوم عليكم لازم تخلصوا الاكل في مدة دقيقتين. الاكل رح يخلص كله في مدة دقيقتين، وبتخلص الدقيقتين ما بيخلص الاكل رح ينسحب منكم الاكل. يلا معكم دقيقتين. يزن زكريا رح اعلمك تاكل الكفتة لانه الكفتة كثير طيبة هيك تعملها، تاكلها هي هيك، تعمل لها هي هيك ليك ليك ليك، تعمل لها هي، رح اساعدك بس وهيك. شو الاكل يا سيدنا الفقير؟ الكفتة التركية رهيبة. معكم دقيقتين، يلا معكم دقيقتين ولا بسحب الاكل منكم، بتضلوا جوعانين، انتم محكوم عليكم بالسجن فلازم يكون الاكل بسرعة. دقيقتين يلا دقيقتين. قرب يدق الجرس، قرب يدق الجرس. جماعة شكلي ما راح اقدر. يزن تحمست تاكل انت من اكل الغني؟ هذا هذا. يلا بقيان 30 ثانية، 20 ثانية، رح اسحب الاكل منكم. يلا 10 ثواني. خلص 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 خلص. شبعت؟ يزن شبع، فقير شبع. stop. خلينا هاي. لا ما بصير. بس لمي. محكوم عليه بالسجن. تمام نحن بالسجن، تمام نحن بالسجن. بس انا اشتهيت له ادوقه هاي. انا طيب هرب السجين، هرب له السجين الفقير، هرب له. خد. مثل ما كلياتنا بنعرف نحن اللي بينسجن معناته مساوي شيء ذنب ولازم يتعاقب عليه. يزن مأذنب فلذلك انحكم عليه اليوم بالسجن الفقير. طبعا لسه في اكلات كتير رهيبة ما راح ياكل منها السجن الفقير. انا برايي انت يزن، يعني انت هلا بما انه انت لازم تكون انت شوي انت متعاقب، انت هلا فعليا متعاقب. شو عم خليني احكي؟ متعاقب انت. خلينا نروح على الجولة الثانية. جاهزين الجولة الثانية؟ جاهزين. وهلا عنا وجبتين حلو للسجن الغني والسجن الفقير. انا الغني اليوم رح اكل الكيكه هاي لحالي، ما حد رح يزعجني. بيطلع لك انت عم تعطيني فلوس حتى اعطيك اكل طيب، اما الفقير خذ هي الكيكه بتكفيك، ممنوع تاكلوه. انا الشرطي هلا اليوم. معنا كمان دقيقة ونص حتى نخلص. 1 2 3 يلا، خلصت دقيقة ونص، ممنوع تاكل جاتوي. يلا. اوه استمتع في الاكل يا زكريا، استمتع استمتع. ثواني يا جماعة. احسنت احسنت، ما شاء الله ما شاء الله، حلو حلو. يلا يا جماعة، يلا يلا يا جماعة، يلا يلا. عين يزن على الجاتوي هي ما هيك، بس معاقب انت فيها، ما في صير تاكل. بوط وكراميل. زكريا انت عم تشرح لهم والله، بس رح تخسر، رح اسحب منك الجاتوي اذا ما خسرت. معك دقيقة ونص، دقيقة ونص، رح تشوف رح تخلصوه ولا لا. معك دقيقة ونص، يلا يلا يلا، رح شوف رح تخلصوه ولا لا. الشرطي اليوم لازم يكون احكامه قاسية جدا. يلا يلا يزن، مستحيل تاكل لقمة، قطعة وحدة مستحيل تاكل، انت محكوم عليك اليوم في السجن. ولكن اذا بلشت تدرس وتكتب وظيفك دايما رح تكون الغني انت. يلا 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 بقى، يلا 10 ثواني، 10 ثواني، 10 ثواني، 10 ثواني. اوه يزن خلص، يزن خلص، يزن خلص. زكريا كمان. زكريا ما خلصت، ولكن طلعوا الغني، طلعوا الفقير، الفقير بحافظ على نعمة الله. الحمد لله. خسرت، أنت معاقب ويحكم عليك بالسجن 10 سنين إضافية. يزن، يخفف عنك العقوبة ويحكم عليك 5 سنين فقط. يا جماعة خلصت اكتبوا اللي ما بخلص أكله في المدة المحددة. لسه في أنا فراطة. خلصته. لا لسه شو كان في؟ فراطة. لسه كان في فراطة شوي، أنا هيك برأيي. أنا خلصت الصحن أو أنا وياه صح؟ لسه في. يا جماعة عدينا على الجولة الثالثة، انتوا معنا؟ يلا بدنا. يا زلمة ايش رايك نعمل شغلة قبل ما يجي الشرطي؟ اي والله نهرب من السجن. جاهز؟ عليكم معنا. تمام. الشرطي. يلا يلا يا زلمة. وهلا صارت جولة وقت العشاء، هلا صار وقت العشاء. أكيد أنتوا جوعانين. طبعا. ولكن العشاء رح يكون كتير خفيف بالنسبة للسجن الفقير. الغني انا رح اكل معه ورق عنب بما انه الغني سجن اكله طيب اليوم، والفقير رح ياكل سندويشه. معكم هلا 3 دقائق لوقت ما اقول باشروا. مين بحب الورق العنب يا جماعه؟ انا. انت بس ما رح تاكل. اوه عرق عرق. اللحم. زكريا علي صوتك، دايما بتجعر، علي صوتك. طيب كتير يا جماعة. عرق كمان تبع. بس انا شو حبيتوا أكتر شيء؟ السجن الفقير ولا السجن الغني؟ طبعا اكيد لا سمح الله ما بنتمنى حدا يدخل على السجن ابدا. جماعة بالفيديو التاني رح أقول أسوي لهم اثنين مقلب. ولهون وصلنا لنهاية الفيديو معكم لليوم. إن شاء الله عجبكم، إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو اليوم. استمتعتوا معنا؟ اكتبونا في التعليقات آرائكم وأفكاركم حتى نصورها فيديوهات جديدة، فيديوهات جديدة. كثير بحبكم. سلام.